بنرحب بكل اصدقائنا اللي انضموا لنا لحلقه اليوم من حلقه طبق الشيف تمام تبع رمضان اللي عم تقدم لنا اياه كل يوم الشيف تمام باطيب ما عندها من طرق طبخ وطرق اعداد مأكولات ومشروبات حبيناها معنا كل شهر رمضان لحد الان. كيفك شيف تمام؟ شو اخبارك؟ كيفك؟ شو اخبارك؟ الحمد لله. شو اليوم مجهزينهم للمشاهدين معنا؟ اليوم حنعمل طبق ايطالي كانيلوني، حنحشيه بالجبنه الريكوتا وجبنه بالسبانخ، حنعمل شوربه البطاطا، وحنعمل سلطه السيزر سلطه بالدجاج، وعملنا زي ما انت شايفه هبه. انا امبارح جهزت هذا العصير، طبعا لازم ينعمل قبل بيوم. هذا عصير اسمه ديتوكس جوز، طبعا بنظف جسمك لما بتاخذيه على الريق، بنظف لك. يعني احسن شيء انه بس تيجوا تفطروا تبلشوا بجلاس مثل هذا، كوبايه من هاي بتنظف لك جسمك من كل السموم الموجوده هلا احنا عاده بنشوف منزلين جديد مي نكهات، صح؟ مي عاديه نكهات، هي نحن عملناها بالبيت. هاي منكهه بس مش مي عاديه، انا جبت ميه صودا ووتر. صودا ووتر اللي هي فيزي ووتر محطوطه مع بس من غير سكر ومن غير اي مع شرائح ليمون وشرائح تفاح اخضر. حطيت فريز ونعناع. بس هذا مش ليمون، هذا لايم. لايم، اوكي، عشان يعطي طعم حموضه شوي مع حطيت شويه نعناع. طبعا عملوها قبل بيوم بليله بتحطوها بالثلاجه مشان يتنكه مظبوط، لانه لازم المي تنتقع قبل بليله. طبعا هي المي مفيده، بتاخذ كل الفوائد الموجوده بالفاكهه ونحن بناخذها على البارد. جربوها كثير حتحبوها ان شاء الله. انا رح اجربها بصراحه، مني انا رح اجربها. اوكي، ونحن حنبلش هلا بالطبق. تفضلوا. يلا طبعا انا عملت طبق قبل ما تيجي هبه، جهزت الطبق لانه الكانيلوني بدها بالفرن شيء 40 دقيقه مشان تستوي، فانا جهزت الطبق وحطيته بالفرن. هلا حاعمل طبق ثاني قدامكم مشان لورجيكم كيف بينعمل. طبعا بدكم تجيبوا سبانخ كثير، بدها سبانخ كثير. يعني بدكم تجيبوا اول شيء نص كيلو سبانخ، يا اما سبانخ بيبي سبيناش يا اما سبانخ عادي. اذا سبانخ عادي بدكم تاخذوا الاوراق وتتركوا العروق، بعدين تحطوه على الغاز لحديت ما يستوي على الغاز ويطلع ميته. بعد ما بيطلع ميته بتصفوه بتتركوه ليبرد، بعدين بتعصروه مزبوط من المي. لازم ما يكون فيه ولا نتفه مي، لانه السبانخ اذا كان فيه مي وبعدين حشيتيه بالكانوليني ودخلتيه بالفرن بتصير المي بتطلع من الكانوليني، بصير منظر الطبق مش حلو. فلازم يتعصر مزبوط من المي. بعد ما بتسلقوها من غير مي بتسلقوها على البخار، بعدين تخلطوها بتفرموها. اذا كانت خشنه بتفرموها بالسكينه، وبعد ما بتفرموها بالسكينه بتضيفوا لها جبنه الريكوتا. يعني لكل نص كيلو سبانخ بدكم تضيفوا 250 جرام، يعني نص كميه جبنه ريكوتا، وتحطوا عليها شويه بهار النتمك اللي هو النتمك، شو بيقولوا النتمك، مش القرفه الثانيه اللي هي جوز الطيب. جوز الطيب. حطوا له نص معلقه جوز الطيب على الحشوه، وبعدين بعد ما بتعملوها بتخلطوها بتصير عندكم الحشوه هيك. هلا انا خالطها. طبعا هي سبانخ مع الجبنه. سبانخ مع الجبنه، حطيت عليها شويه جوز الطيب. صراحه منظرها حلو. طبعا اللي عم بيسال انه هذا المي شو هي الصودا الووتر صودا، فيك تضيف مي عاديه. نحن طبعا فيك تضيف مي عاديه على راحتك، بس انا حبيت اضيف لها الصودا ووتر مشان تعطيها هيك طعمه الفيزي، بس فيك تضيفي مي عاديه. هلا عندي انا هبه هون طبعا حجيب الصينيه. طبعا بدكم تجيبوا كانيلوني الباكيتات بتكون بهالشكل. هذه هي الكانيلوني، ما بنسلقها، بنحشيها وعلى طول بندخلها الفرن. فعشان هيك بدها بالفرن مثل اللازانيا، مثل رقائق اللازانيا ما تسلق. في شيء بينسلق وفي شيء ما بينسلق. هذه اذا سلقتيها، اذا جبتي من النوع اللي بينسلق، اول ما بتسلقيها بدك تحطيها على طول بمي بارده مشان ما تلزق ببعض، لانها اذا لزقت بصير صعب كثير انك تفتحيها. بس احسن تجيبي هذا النوع، بتحشيها تصفيها بالصينيه وتحطي عليها صوص، بتغطيها وبتدخليها للفرن. بس بدها بالفرن وقت اكثر، يعني اذا كانت مسلوقه بدها بالفرن شي ربع ساعه، اذا كانت مو مسلوقه بدك تحطيها بالفرن 40 دقيقه. فهلا انا عندي هون طبعا اذا عندك في بايبنج باج بتعبي الحشوه هون، او كيس ممكن تستخدمه الوحده يعني، صح؟ اذا كيس فيك تعمليه مثل هيك على هذا الشكل هذا. تحطي الحشوه من جوا بعدين يو ستارت بايبنج. او اذا ما عندك البايبنج باج بدك تجيبي معلقه صغيره
تاخذي الحشو بتصيري تدخليها شوي شوي، بس حتاخذ منك وقت. رح تطول لحتى تدخليها وتصيري تدفسيها. فيك تدخليها بحفارة الكوسة، ممكن، بس بدها وقت. هلا هذه هلا بورجيكم كيف انها كثير سهل. انت ممكن تعملي البايبنج باك بالبيت، انت عندك واكس بيبر ممكن تعمليه بالبيت. ابراهيم بدوي اهلا وسهلا، سليمان صالح اهلا وسهلا، شدازي اهلا وسهلا فيك، اهلا وسهلا بايهاب الشمري، اسامه شكرا يا اسامه، تسلم يا رب، اهلا وسهلا بكل اللي شاركونا. ابراهيم بيتابعنا من لبنان، سليمان تحياتنا لك يا سليمان. صدوقي اهلا وسهلا فيك. اهلا وسهلا بام اي قرشي، شكرا يا ام اي قرشي، اهلا وسهلا فيك. اهلا وسهلا بزين مصطفى زيتون انضاف لنا كمان. صلاح احمد محمد، هلا عم نحكي لك طريقه الطبق يا صلاح، هلا بلشنا فلساتك معنا، خليك معنا تابعنا كرمال تعرف الطبق، وراح نرجع نقول عصير بعدين كيف. شايفين ما اسهلها بسرعه، يعني ما بياخذ منكم وقت، فيك تتحكمي بالكميه، تكوني عارفه انها كل الكانيلوني معبيه، ما في فراغ فيها. لما بتيجي بتعمليها فايبنج بتعمليها من الجهتين. هلا اعملي وحده ثانيه قدام هيدا مشان نشوفه. هنعملهم كلهم، حنحشيهم كلهم. شوفوا كيف الطريقه تعملوها. عم تعملي فيكي حالها بتتفس. شايفين ما اسهلها؟ يعني اذا بدك تستخدمي المعلقه الصغيره او منقار الكوسه زي ما قالت هبه، بيحشي هو بس بياخذ وقت. فهذه هي هيك اسهل. امل بدها مكونات الحشو مره ثانيه يا شيف، قليله اياها وانت عم تشتغلي. امل بس بتجيبي سبانخ بتغسليه وبتشيلي منه العروق، لازم ما يكون فيه عروق، وبعدين بتجيبي بتحطيه على الغاز على البخار، بتضلي بتقليه على البخار من غير زيت لحد ما تنزل كل ميته. بعد ما بتنزل ميته بتصفيه، وبعد ما بتصفيه بتعصريه مزبوط بايديك مشان تطلع كل المي منه. بعدين تفرميه فرمه ناعمه، تحطي له جبنه ريكوتا. لكل نص كيلو سبانخ بتحطي 250 جرام جبنه ريكوتا، يعني نص الكميه. يعني اذا كان السبانخ كيلو بدك تحطي نص كيلو جبنه، اذا كان السبانخ نص كيلو بدك تحطي ربع كيلو جبنه، وبتحطي عليها شويه جوز الطيب، نص معلقه جوز الطيب تخلطي معها. ما حطيت ملح ولا اشي لانه هذا الطبق هو يعتبر طبق شوي حلو. حكيمه اهلا وسهلا فيك يا حكيمه، اجت معنا كمان. علاء اهلا وسهلا فيكم. اهلا وسهلا بكنزي، اهلا وسهلا بمحمود الزمار ابو بطه اللي مسويه هو كانيلوني بالسبانخ، وبدنا نعمل كمان سلطه سيزر، وبدنا نعمل شوربه اليوم كمان شيف. شوربه بطاطا، نعمل شوربه البطاطا، البطاطا العاديه مش البطاطا الحلوه. احنا عملنا المره اللي فاتت البطاطا الحلوه مزبوط طيبه. صح، اليوم حنعمل البطاطا العاديه. للاسف ثقيت، اهلا وسهلا فيك. الشيف عامر صغير اهلا وسهلا، منورتنا يا شيف. مصطفى اهلا وسهلا، اهلا وسهلا بصبري. روان اهلا وسهلا. ابو سفيان اهلا وسهلا. طارق قول اهلا وسهلا فيك. علي او فيكي علي محمد اهلا وسهلا. عمر كانفير اهلا وسهلا. ابو الهادي العمر شكرا. جمال اهلا وسهلا. اهلا وسهلا باحمد عاطف، احمد محمد سليمان اهلا وسهلا. بتقول كيما او الحكيمه بتقول انه هي بتضيف الكفته بنفس الطريقه. بتضيف الكفته كيف يعني؟ بتضيف الكفته جوات اللحم المفروم، يمكن قصدها لما بتعمل شيء باللحم المفروم بتضيفه. ممكن هو انا بس هاي طريقه انك كيف تعبي هاي. هلا فيك تستخدمي اي حشوه بدك اياها، بس هاي الطريقه انك كيف بتعبي. شوفوا كيف اذا انا استخدمت ايداي مثلا بدي احشيها بايداي، يعني انها بتطول وبتوسخ الدنيا. صح، فاحسن اذا قدرنا نستخدم هذه الطريقه. بيقول رواند بتسال انه كبه بلبن بتحتاج لتقليه ثوم؟ كبه بلبن بدك توم لإلها. بدك تقليه ثوم وكزبره اعتقد.
انا ما بحط كزبره، انا بحط بس توم. ابو الهادي العمر، طبعا هذا الشيء شكرا. سهر، اهلا فيك يا سهر. اهلا وسهلا بابراهيم البدويه، اهلا وسهلا. اسم الاكله كانيلوني، اكله طليانيه من المطبخ الطلياني بالسبانخ، محشيه بالسبانخ مع الجبنه. ابو الهادي العمر، اهلا وسهلا. اهلا وسهلا بفارس تادروس، اهلا وسهلا يا فارس، شكرا لاشتراكك. فارس طبعا من الناس اللي من المشاركين الدائمين معنا، بيشوفنا بيعملنا لايك، اوقات بيحكي اوقات لا. اهلا وسهلا فيك يا فارس. سعيد، اهلا وسهلا فيك. ابو سفيان، صلاح احمد محمد. حكيمه، اهلا وسهلا. سهر، ابو الهادي العمر، اهلا وسهلا فيك. رمزي، اهلا وسهلا. سليمان، وعليكم السلام. فرحان زكي، الاكله هي كانيلوني محشي بالسبانخ والجبنه. شو اسمها الجبنه؟ الجبنه ريكوتا، جبنه الريكوتا مع السبانخ، من المطبخ الايطالي. وهلا هون انا عامله طبعا صلصه البشاميل، ورجيتكم كيف تنعمل. عملتها من غير زيت. لكل معلقه طحين 3/4 كوب حليب، بتذوبي الطحين مع شويه حليب، بعدين بتضيفي باقي الحليب بتطبخيه على الغاز من غير زبده. عاده هي صلصه البشاميل بيعملوها بزبده، انا عملتها من غير زبده. يعني ذوبنا الطحين بالحليب على النار بس كرمال نحصل على البشاميل. وعندي انا هون صلصه بندوره. صلصه البندوره بتجيبي البندوره بتقشريها، بتفرميها فرمه ناعمه، بتشيلي منها البذر، بتجيبي راس بصل صغير بتفرميه فرمه ناعمه، بتجيبي فصين توم بتفرميهم كمان فرمه ناعمه، وبتجيبي اوراق البيزل اللي هي البيزل اللي هي الريحان، بتفرميهم بتقلوهم كلياتهم مع زيت زيتون، بس يتطبخوا بتضربيهم على الخلاط بيعطيكي هذا الشكل. اذا بتحبي، اذا يعني ما في عندك وقت، خصوصا للي بيشتغلوا، اذا ما في عندهم وقت وما بدهم يعملوا البندوره، فيك تجيبي الباستا صوص المرتبانات، بيكون فيها كل شيء، بيكون فيها سهر عم بتقول ممكن نستبدل السبانخ بلحم مفرومه. مع لحمه مفرومه مع بندوره ممكن. حكيمه عم بتقول حتى جبن الماعز بيجي رايق طيب معاه. طبعا انتم حرين، لكن هي الاساس للاكله بالجبنه الريكوتا مع السبانخ. صلاح بده يعرف كيف العصير مكون من شو. هلا بنحكي له، هلا بنقول لك يا صلاح، خليك معنا. سهر، اهلا وسهلا. ابو الهادي عمر، رمزي، سليمان، فرحان. الطبخه هي كانيلوني. هاني، جميل او جمال او جمال هو مكتوب الاسم، اهلا وسهلا. طبعا لازم نغطيها بالصوص كانيلوني بالسبانخ. امل، اهلا وسهلا فيك يا امل، شكرا. بتقول مستفيده منكم، دائما اتابعكم، طبقت كثير من الافكار الصحيه الرائعه. صديقتكم من السودان، تحياتنا لك يا امل ولكل اهل السودان. عماد الحسوني، اهلا وسهلا فيك. رولا، اهلا وسهلا فيك. الحلوه هي جبنه الريكوتا مع السبانخ. طارق، اهلا وسهلا فيك. ماجد عزي، اهلا فيك يا ماجد. حكيمه، مدينة نيس كلها بتسلم علينا، شكرا يا حكيمة إلك، تحياتنا إلك ولكل أهل نيس. عمر صالح، أهلا وسهلا فيك. محمد همان، أهلا وسهلا فيك. أنور بشر، شكرا. عماد الحسوني، أهلا وسهلا فيك يا عماد. سهر، شكرا يا سهر. بهاء، شكرا. سيسليا، عندي جبنة برميزان. حط شوية جبنة برميزان، لأنه إذا ملاحظين إني أنا ما حطيت عليها ملح، فجبنة البرميزان شوي مالحة حتكسر حلاوة الطبق. بعدين جايبة أنا عندي هون موزاريلا، فريش موزاريلا، بتاخديها تقطعيها سلايس. طبعا هلا هذا الطبق بالفرن بيسيح، الجبنه بتسيح على الكانيلوني. فيصل، شكرا يا فيصل، بلا كثير شاطره. اهلا وسهلا نصار او نزار، اهلا وسهلا. بفرحان، فرحان زكي، اهلا وسهلا فيك، تحيه لك ولكل اهل السلط والاردن. وسيم، اهلا وسهلا فيك. نضال، اهلا وسهلا. بن البلوشي، اهلا وسهلا فيك يا بن البلوشي. صلاح احمد محمد العصير،
رح نحكي لك عنه. العصير هو عباره عن فيزي ووتر، قبل بيوم نقعنا فيه ستروبري، لايم، تفاح ونعناع. بتجيبوا تفاح، طبعا بتجيبوا تفاح اخضر بتقطعوه سلايس رفيعه، ما بتقشروه، بتخلوه بقشروه بس بتشيلوا البذر من جوا، بتقطعوه سلايس رفيعه. بتجيبوا لايم، مش ليمون، لايم اللي هو الليمون الصغير الاخضر، بتقطعيه كمان سلايس. بتجيبي ستروبري بتقطعيه شرايح. بتجيبي نعناع وراق، ابو شي 10 ورقات نعناع. بتحطي بتحطي مية الصودا بالجار، بتحطي كل الفواكه فيها جواها وبتغطيها وبتتركيها ليله. ثاني يوم الصبح بتكون جاهزه للشرب. طبعا لا سكر ولا شيء معها، لا سكر ولا شيء. فبتاخذ طعمه الفاكهه، المي بتصير مي منكهه بطعمه الفاكهه ومفيده جدا لانه فيها مكونات غذائيه الفاكهه. بتحسي فيها الفليفرز، التفاح مع اللايم مع الستروبري. فيكم تضيفوا شغلات ثانيه، فواكه ثانيه اذا انتم حابين الفواكه اللي بتحبوها. فيكي تعمليها بالباشن فروت، كثير طيبه اللي هي الباشن فروت اللي هي هذه الفروتس الايرانيه كثير طيبه. او الكيوي او فيك تحطي شغلات ثانيه فيها، يعني مش شرط اللي في مشروب بيحطوا له زنجبيل ممكن تحطي كمان فيها زنجبيل فيها. واذا بتحبوها منكهه فيكم تحطوا فيها عسل. هلا انا زي ما قلت انه اي شيء بتدخلوه بالفرن ما بتحطوا الفويل على طول، بتحطوا اول شيء الواكس بيبر. فانا عندي هون الواكس، رح احطها هون. رح اجيب الواكس رح اجيب الفويل. حاتم الحربي اهلا وسهلا. كنزة اهلا وسهلا. اهلا وسهلا بنور، بركات، حطي اللي بيلمع من تحت. فرحان رحاحلة اهلا وسهلا فيك يا فرحان. اهلا وسهلا فيك ولكل عشائر الصلت وعشيرة الرحاحلة بالصلت، اهلا وسهلا فيك الصلت بالاردن. اهلا وسهلا فيك يا حكيمة كمان. مصطفى زيتون، زياد اهلا وسهلا فيك يا زياد. علاء شاكر اهلا وسهلا. امل خليل اهلا وسهلا فيك يا امل. فيصل محمد اليحيى. هيك صينية جاهزة تنحط بالفرن. صارت الصينية جاهزة يا جماعة. رشيدة أهلا وسهلا. خلينا نشوف اللي احنا حطيناها اوريدي بالفرن كيف كان منظرها. طبعا بدك تحطيها بالفرن على درجة حرارة 350 لمدة 40 دقيقة، ولازم تكون مغطية كرمال الكانيلوني لأنها احنا ما سلقناها مشان تستوي على البخار، وبعد ما بتستوي على البخار الكانيلوني تكشفي عنها وتحطيها على البرويل مشان تتحمر. طبعا لؤي اهلا وسهلا. عايشه هذا الاكل يا ناجح هو ناجي او ناجي. هو الاكل هو كانيلوني بالسبانخ والجبنه. هيك منظرها. طبعا هذه كانيلوني اذا انتم ملاحظين، شوفوا كيف استوت. طبعا انا حاططها الها شيء 40 دقيقة من قبل ما تيجي، من قبل ما نبلش البرنامج. فهلا هحطها بالفرن هي مكشوفة مشان الجبنة تحمر. طبعا هذه هحطها بعدين، ما هحطها هلا. نزار اهلا وسهلا. منتصر ميرا تحياتنا لك. الاكل هو شو اصل الاكله؟ اكله طليانيه من المطبخ الطلياني. سليم اهلا وسهلا. اهلا وسهلا بيحيى محمد. جمال اهلا وسهلا فيك. جمال تركماني طبعا. محمد ابو ابراهيم يعطيك العافيه شكرا. حسام اهلا وسهلا. لا ده بشاميل يا نانسي، لكن البشاميل عملناه بدون زبده اللي هو ذوبنا طحين جوا. طبعا مكوناته، شو مكونات البشاميل؟ اذا بتتذكروا لما عملت الماك اند تشيز للاولاد الصغار، كل كوبايتين طحين بتجيبي لها نص كوب، كل كوبايتين حليب نص كوب طحين. اوكي؟ او اذا بدك الاسهل كل معلقه كبيره طحين بتحطي لها 3/4 كوب حليب. فبتذوبي الطحين اول شيء بشويه ملح بشويه حليب، بتذوبيه لحديت ما يذوب مزبوط. بعد ما بتذوبيه بتضيفي باقي الحليب لإله، بتحطيه على الغاز، بتضلك تحركي فيه على غاز واطي وما تتركيه، لانه اذا تركتيه وانت ما عم بتحركي فيه ممكن الطحين يكبتل او يفصل. فبتضلك تحركي فيه لحديت ما تشوفيه انه صار طحين. اذا شفتيه انه كثير تخين ممكن تضيفي حليب، بس ما تضيفي طحين. فاحسن انك تضيفي الحليب شوي شوي. امل خلي اهلا وسهلا. بينو اهلا وسهلا. نور محمد اهلا وسهلا. علاء شاكر اهلا وسهلا فيكم جميعا. اهلا وسهلا صوفيا اهلا وسهلا.
بزياد، اهلا وسهلا بفيصل. طبعا التعليمات اللي بتعطونا اياها عاده بتكون للشخص اللي احنا عم نقدم له الطبق، نحن عم نقدم لكم اياه، عم نقدم لكم طريقه عمل الطبق، فبالتالي نحن بس عم نفرجيكم طريقه الاعداد يا جماعه. علاء شاكر، شكرا لتعليماتك. هلا نحن بدنا نعمل هون الشورى هبه. طبعا انا جبت بطاطا، قشرتها وقطعتها لارباع. بعد ما قطعتها لارباع جبت ليكس اللي هو الكرات، كمان بتغسليه وبتقطعيه شو هو كرات؟ شو هو كرات اللي بيكون ليكس اللي بيقولوا بالانجليزي، اسمه بالعربي كرات. هو طعمته مثل طعمه كرات. كرات او فينا نقول براسيا. طعمته مثل طعمه البصل الاخضر. كمان بتقطعيه سلايس. بتجيبي طبعا تومه، فصين تومه، بتحطيهم كلياتهم مع مرق الدجاج او مرق اللحمه او الخضره، بتغليهم على الغاز لحد على تكون طنجره مغطيه لحديت ما البطاطا تسوي. وبعد ما بتستوي بتدوريها على الخلاط، وبعدين تحطي لها شويه كريمه وبتقلبيها. طبعا هي شوربه البطاطا مع الكرات. فيصل محمد اهلا وسهلا. رافي اهلا وسهلا فيك. احمد قصي اهلا وسهلا. جولي اهلا وسهلا فيكي. زياد اهلا وسهلا. احمد باقوس اهلا وسهلا فيك يا احمد. مصطفى النداوي شكرا. احمد قصي تعلم يا احمد، ما بده شيء الطبخ هو رائع يعني حلو ومفيد، يعني حتى الشباب ممكن يطبخوا شان ياكلوا اذا كانوا عزابيه. رفاد الزعبي اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. في حكيمه عم تقول اضيف كمان الزعتر، يا اضيف الزعتر كمان الكريموني. ممكن الزعتر اللي هو الاوريجانو ممكن تضيفي له زعتر. احمد قصي اهلا وسهلا. لقمان قوقيان اهلا وسهلا. بهاني كمال اهلا وسهلا. اهلا وسهلا بامل مبارك. بدها الطريقه من فضلك. طريقه شو يا امل؟ ممكن تسالينا تبعتي لنا طريقه الكانيلوني ولا طريقه الشوربه. ابو مصطفى الدولامي اهلا وسهلا. اكله اسمها كالينوني بالسبانخ البيض. نانسي عم تسال الصلصه الحمراء اللي موجوده بالكانيلوني هي مثل صلصه المعكرونه العاديه ولا بتنعمل ازاي؟ يعني بيكون فيها ثوم وملح وفلفل ولا صلصه من البرطمان على طول؟ لا انا قلت باول الحلقه إن لما اجيت حطيت الصلصه الحمراء انا عملتها طازه، بس اذا انت ما بدك تعمليها طازه فيكي تشتري المرتبانات اللي بيكون مكتوب عليها باستا صوص. الباستا طبعا الصوص بيكون موجود فيها بازل اللي هو الريحان، بيكون موجود فيها تومه، بيكون موجود فيها احيانا خضره فيها بصل وثوم. بيكون في علب، بيكون في مرتبانات بيكون فيها بصل وثوم. بس بدنا نعملها بالبيت، شو بنحط لها؟ اعملي لها بالبيت. انا زي ما قلت جبت 5 حبات بندوره، طبعا نقعتهم بميه، قشرتهم وفرمتهم فرمه ناعمه وشلت بذرهم، وبعدين جبت تومه، فصين تومه فرمته فرمه ناعمه، وجبت شويه ورق ريحان كمان غسلتهم فرمتهم فرمه ناعمه، وجبت بصله صغيره كمان فرمتها فرمه ناعمه، كلياتهم قليتهم مع زيت زيتون وخليتهم يتطبخوا وحطيت عليهم شويه ميه، وبعد ما تطبخوا ضربتهم بالخلاط مشان يكونوا ناعمين. بس ما يكونوا ميه، لازم ما تكون ميه، تكون جامده، يعني تخليهم على الغاز لحديت ما تتشرب ميه البندوره كلها. خالدة الشمايلي شكرا. ابو الهادي العمر وسهلا فيك شكرا. شكرا يا حكيمه شكرا. فاطمه اهلا وسهلا فيكي. اسماعيل اهلا وسهلا. ابو اسلام اهلا وسهلا فيك وكل اهل مصر واهل اسكندريه. بقول لك انا بحبك قوي يا شيخ. شكرا يا ام اسلام، شكرا لك يا رب. شكرا لك ولكل اهل مصر. محمد اهلا وسهلا فيكي. ربوة اهلا وسهلا. ريماس شريدة اهلا وسهلا. محمد عادل ناصر اهلا وسهلا. عمل حمودي اهلا وسهلا. طبعا عندي انا الشرابي صارت جاهزة. محمد في نوافلة، هذا احنا بنعمل اكله نوافلة شكله من الاردن، حياتنا اليوم فاكرها الاردن يا محمد.
نحن عم نعمل كانيلوني، وهلا هي شوربه البطاطا مع الكرات. طبعا الكرات اللي هو نفسه البراسيا بيشبه البصل، اللي بيشبه البصل الاخضر. نحط لها شويه كريمه مش كتير. اوبسكار من ليبيا، اهلا وسهلا فيك يا اوبسكار، شكرا لك وللكومبلمنت تبعك. اهلا وسهلا بحكيمه مره ثانيه، جمال تركاوي تحياتنا لك. رنيم اهلا وسهلا فيك يا رنيم. مالك روحي اهلا وسهلا فيكي او فيك. محمد الحنين اهلا وسهلا. محمد الربيعي. رافي اهلا وسهلا برافي. بندر الرزاق الزراري شكرا يعطيك العافيه. هيبه اهلا وسهلا يا هبه، ولاهل سوريا ولكل اهل العرب بتركيا وكل اهل تركيا. محمد نور عبد الله ضفنا شويه ملح لانه احنا ما ضفنا ملح. فاتن نحن عملنا كاليوني وهلا عم نعمل شوربه البطاطا مع الكرات. فيفي اهلا وسهلا فيك يا فيفي. طبعا هذا حسب الذوق، طبعا اذا بتحبي طبعا حطي فيها شويه كمون لانه عندي البطاطا تنفخ. عرفنا الكمون. لا ما بتحبوا الكمون انتوا حرين، بس الطمون طعمته طيبه بس ما تكتري منه لانه بياخذ الطعمه كلها بعدين، لانه ريحته كثير قويه. ممكن تحطي شويه كمون كمان النفخه. طبعا انا بعمل هيك كرمال اول اشي البهارات او هاي. حكيمه عم تضيف صلصه البشاميل بتضيف فيها حب الجوز او يعني يمكن جوز الطيب ممكن تنضاف لها. عبدو منير اهلا وسهلا. بندر الزراري اهلا وسهلا. حفيظه عم تقول شكرا جميله وخفيفه السبانخ فيها فوق كثير مضبوط يا حفيظه وبتتاكل مع الكانيلوني كثير بتطلع طيبه. رعد العبيدي اهلا وسهلا. نور محمد مالك روحي. قاسم ابو لدن اهلا وسهلا. اهلا وسهلا بقاسم. هلا ندى ابراهيم اهلا وسهلا. ببندر الزراري كمان مره ثانيه. اوبسكور اهلا وسهلا. بدنا شوي البروي. فيك تتواصل معنا يا اوبسكر على صفحه الحلقه يعني صفحه المراه الاماراتيه بالمسجز، اذا عندك اي سؤال اي استفسار فينا نجاوبك عليه. اهلا وسهلا فيك. ابو الهادي ال عمر عنده ألذ حاجه عنده هي شوربه البطاطا فقدمنا لك اياها. ايه عن جد بس ما تكتر فيها لانه فيها كثير نشويات بتكتر منها. طب ممكن هلا نقول لهم مكونات الكانيلوني مره ثانيه على السريع لانه في عالم سالتنا الكانيلوني. الكانيلوني بتجيبي سبانخ بتقطعيه بتسحبي. اهم شيء اذا بتجيبي سبانخ كبير بدك تاخذي بس الوراق، تشيلي العروق اللي موجوده بالوسط، بعدين بتغسليها طبعا مضبوط. او اذا عندك بيبي سبيناش بتجيبي كيلو خلينا نقول او نص كيلو. بتاخذي الوراق وبتحطيها على الغاز بطنجره من غير زيت من غير اي شيء، بتغطيها على البخار بتخليها تستوي لحد ما تنزل كل المي، بس تكون النار وسط. بعد ما بتنزل المي بتديريها وبتحطيها بمصفاي وبتعصريها مظبوط من المي. بعد ما بتعصريها من المي بتفرميها بسكينه فرمه ناعمه، وبعدين بتضيفي لها جبنه الريكوتا. جبنه الريكوتا هي جبنه ايطاليه بتضيفي لها بتحطي عليها نص معلقه نطمج اللي هو جوز الطيب. قصديها انا بضلني انسى جوز الطيب. بتضيفي نص معلقه جوز الطيب وبتحرقيها، وبعدين ما بعرف اذا شافت الطريقه واحنا عم نمشي فيها. اكيد شافت الطريقه. اذا ما شفتي فيها بعد الحلقات رجع تشوف اذا ما شفتي طريقه الحشو في عندك هذه الكانيلوني اللي هي هاي طبعا احنا حطيناها مش مسلوقه. بتحشيها ببايب اللي هو البايب تبع الكيك اللي بتعملي فيه الديكوريشن تبعت الكريمه، بتعبيه بتحشيه من هون بسرعه بسهوله بينحشى ما بدوق. ابو علاء مصطفى وسهلا. محمود فارس الحمد لله هلا بيكم شكرا. رنيم اهلا وسهلا. جلال محمد ياسين. احمد باقر. زياد ابو علاء مصطفى. طبعا طلعت ريحه الكانيلوني هلا رائعه الريحه. محمد الصبار اهلا وسهلا فيك وبكل تحياتنا لك ولكل اهل بغداد. فراس اهلا وسهلا. بده حلقه عن تصنيع العصائر. احنا بكل حلقه حطينا عصير جديد، عصائر كثير طيبه. عملنا امبارح شراب اللوز واليوم عملنا شراب شو اسمه الشراب العصير ديتوكس جوز. ديتوكس. هلا صارت هيك. انا عندي الكانيلوني جاهزه بعد ما حطيتها على البروي وسخنتها حمرتها الجبنه تحمرت، فخليها على الجانب هون بعدين بنقدمها. زياد اهلا وسهلا. علاء الخاقاني اهلا وسهلا. سفير السلام. وفاء عبود زيود. ابو صقر الزمر اهلا وسهلا.
امل المبروك، اهلا وسهلا ابو علاء مصطفى. امل المبروك شكرا لك. امل حمودي عم بتقول سؤال: كم ممكن احتفظ بالكريمه بالبراد بعد فتحها؟ اي كريمه؟ الكريمه البشاميل؟ طبيخ. كريمه الطبيخ اللي مثل هاي. ايه فيك تحفظيها يعني اول شيء اسبوعين فيك تحمليها. بس انت احسن لإلك، انا لاني بستخدم، لانه احنا كل يوم بنطبخ، عشان هيك انا بجيب كبير. في باكيتات صغيره فيك تجيبي الباكيتات الصغيره، فبتكون على استعمال واحد بالضبط. تجيبي الباكيتات الصغيره. هاجر اهلا وسهلا فيك يا هاجر، اهلا فيك مره ثانيه. صبري اهلا وسهلا فيك. مالك الخفاجي اهلا وسهلا. محمد اسماعيل اهلا وسهلا فيك. هيك صارت انا عندي البطاطا جاهزه غليت. محمود فارس اهلا وسهلا فيك. شكري اهلا وسهلا. محمد اسماعيل اهلا وسهلا فيك. محمد بارديني اهلا وسهلا فيك يا محمد. وسام سوسو اهلا وسهلا فيك. اهلا وسهلا بعادل ناصر. نور محمد علي جليل. خديجه اهلا وسهلا فيك يا خديجه. خديجه من المتابعين دائما معنا. فريد البياتي. جلال محمد ياسين. ابو محمد مثنى. كمين اهلا وسهلا فيك. محمد من المغرب اهلا وسهلا فيك يا محمد. كل اهل المغرب. عصف ابو حمدان ابو رفاعي. وامين سليماني اهلا وسهلا. هلا هي بقى احنا شو بدنا نعمل؟ بدنا نعمل اخر شيء السلطه، وزي ما قلنا دائما السلطه اخر شيء. طبعا من مكونات السيزر سلطه كثير سهله، ما فيها الا خس ودجاج ومايونيز. عندكم الكروتونز، هذا اللي بيقولوا الخبز المحمص المقطع طبعا مكعبات. كيف كنتوا تعملوه بالبيت؟ انا هذا عملته بالبيت. كان عندي خبز توست، طبعا جبت خبز توست قطعته مكعبات صغيره بهالشكل هذا، بعدين دهنته بشويه زيت وحطيت عليه شويه ملح، دخلته بالفرن لحمصته، فصار عندي بهالشكل هذا. اوكي. هلا جبت طبعا عندي هون انا دجاج، جبت صدور دجاج وسلقتها، وبعد ما سلقتها قطعتها مكعبات، وهلا بدي احمصها مع شويه زيت. ابو علاء مصطفى اهلا وسهلا. نبيل السلام اهلا وسهلا. جميل اهلا وسهلا. بده اكل الليبيه ابو سكر ان شاء الله. اهلا وسهلا. في عم بيقول نحن معزومين انا وخطيبتي. اوكي بس يخلص الاكل خبرونا. ملاك خبروه ملاك حسن شكرا. تكرم عينك اهلا وسهلا. عثمان اهلا وسهلا. سلام عم بيقول سلام اهلا وسهلا فيك. ياسر الملط اهلا وسهلا فيك يا ياسر. طبعا احنا هلا عم نقلي الدجاج لسلطه السيزر او سلطه قيصر اللي هي بنحط لها الدجاج سلقنا سخن، بعدين قطعناه وهلا عم نقليه او عم نحمره بشويه زيت طبعا بسيط. الخس، طبعا الخس السيزر سلطه بتقطعوه هيك بايدكم، ما بده فرمه ناعمه، بتعملي على قد الصحن اللي انت بدك تاكليه، لانه احنا زي ما قلنا انه السلطه اذا دائما اذا يمكن هذا بكفي. حط كمان طبعا خلاص انا المغسول عندي. هلا خلصنا. شوف شو صار في الدجاج. هلا هو اوريدي انا الدجاج عندي مطبخ، بس مجرد اني اعطيه لون. ما بنضيف له اي نوع من الدقوش او اي شيء هيك بس. ما تدقوش للكبه صح؟ لا او هذا الزعتر الاخضر او اللي بيستخدموه تبع السلطات. مصطفى سامي اهلا وسهلا. ابتسام اهلا وسهلا فيكي. سيف المتعب اهلا وسهلا. ميخائيل اللي على النار هو دجاج اللي بنعمل فيه السيزر سلطه. حجار اهلا وسهلا فيك يا حجار. عم نعمل اليوم كانيلوني بالسبانخ والجبنه الريكوتا، وجنبه عم نعمل شوربه البطاطا مع الخضار، وعم نعمل سلطه السيزر. طبعا هذا شايفينه هلا هو الدجاج بعد ما مسلوق وهلا محمر. هلا بنجيب مايونيز. حطي هون مايونيز لانه هاي لازم تنخلط مع مايونيز.
ابتسام اهلا وسهلا، عمر الفاروق اهلا وسهلا، اهلا وسهلا بمصطفى سامي، ميخائيل قلنا اهلا وسهلا، عاطف ابو حمدان، ابو رفاعي من مصر، اهلا وسهلا فيكم لكل تحياتنا لكم لاهل مصر. لبنى شو حطيتي مع السبانخ حتى انا جبنه الريكوتا. اهلا وسهلا بيوسف، اهلا وسهلا بفتيح فتيحه، اهلا وسهلا بهشام لازاريت، اهلا وسهلا بمحمد عبد الهادي. وجيب في عندي خيار صغير. شكرا لك. جيبوا ابو شو. سلبيه اهلا وسهلا فيكي يا سلبيه. طبعا هلا احنا عم نعمل حطينا المايونيز، طبعا المايونيز فيكم تجيبوه من السوق طبيعي، في منه بيكون حتى خفيف الدسم. طبعا شو الفرق خفيف الدسم؟ فعلا هو خفيف الدسم يا ترى؟ المايونيز هلا في مايونيز ممكن تجيبيه مايونيز معمول بس بالبياض البيض، يكون دسمه اقل. طبعا هلا هو كيف بينعمل المايونيز؟ انت فيكي تعمليه بالبيت، بتجيبي طبعا هو بينعمل المايونيز بصفار البيض، عشان هيك هم بيقولوا عنه دسم. فانت ممكن تجيبي صفار البيض، خلينا نجي نقول تجيبي صفارتين بيض بتحطيهم بالخلاط، تضربيهم على الخلاط لحديت ما يصير لونهم صار على بياض فاتح. بعدين بتضيفي زيت الزيتون، بتضيفيه شوي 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 شوي، تضيفي زيت الزيتون. هلا كل ما بتضيفي زيت الزيتون حتحسيها انها بلشت تتخن، كل ما بتضيفي زيت زيتون حتحسيها انها بلشت تتخن. طبعا الخلاط شغال، مو شغال او انت شغال، بتضيفيه مثل الخيط هيك زيت الزيتون، بتضيفيه بعدين بالاخر بتحطيهم معلقتين، اذا بتحب مش معلقتين، نقطتين ليمون، وبتضربي على الخلاط. كل ما بتضربي على الخلاط بيتخن، كل ما بيتخن بدك تضيفي زيت زيتون لحديت ما يجيكي القوام اللي انت بدك اياه. هيك بينعمل المايونيز. طبعا هو بيكون اطيب بكتير من المايونيز اللي انت بتشتريه جاهز طعمته بالبيت، بس لازم هذا تاكليه يعني خلال 3 ايام لازم تكوني ماكلتيه، لانه في صفار بيض. صفار البيض بتعرفي انت لازم ما يتخزن، لازم يكون لانه ني. علي ابو عيشه قلنا لك كيف طريقه المايونيز، اقدر فيك تجيبه خاص جاهز. ابو الهادي العمر قال بلش هلا قطع الدجاج معنا، اهلا وسهلا يا ابو الهادي، شكرا. تابعنا لاخر الحلقه وشوف كيف طريقه العمل. شريف ابو عدوان اهلا وسهلا فيك. عمر الفاروق اهلا وسهلا من جنوب التونسي، تحياتنا لك ولكل اهل تونس. عم يقول احلى ونشاط برنامج طباخه احلى ناس، شكرا كثير يا عمر. اهلا وسهلا بحكيمه كمان عم بتقول انه اطباقنا كثير طيبه، شكرا يا حكيمه. هيك انا ضفيت التفت المخلل الصغير، اضيف لها شويه ملح وشويه فلفل اسمر للصلصه، ضيف هون شويه ملح. طبعا المخلل اوريدي مالح فما تكتروا من الملح. حضيف شويه فلفل اسود، انا بقول له فلفل اسمر، كل مره هبه بتصلحني بتقول لي اسمه فلفل اسود. طبعا مختلف يعني اسمر اسود المهم المو ابيض. احمد شويكه نبيل اهلا وسهلا. ابو علاء مصطفى تحياتنا لك ولكل اهل الحلب. ناصر عبد الغني اهلا وسهلا. خالد البويدي اهلا وسهلا. ملاك حسن بدها تعمل الاكله تسويها لحبيبه حسن وخطيبه حسن نيالو اللي اسمه للاسف هي وخطيبه عم يتابعونا، كل واحد فيهم عم هو طلب منا انه تعمل له الاكله. طبعا بتخلطيها بايدك عشان المايونيز ملاك وحسن يدخل على كل الخس. ملاك حسن وحسن اهلا وسهلا فيكم، دائما مشاركين معنا بالبرنامج. طبعا الاكله كثير رح يحبها حسن يا ملاك، عملي له اياها. يبقى فيك تعطيني الصحن بليز هذا الكبير لاي واحد. هذا الكبير حناخذ الخس حنحطه هون. طبعا النروج الخضراء اهلا وسهلا. منابذ الرجاليه اهلا وسهلا. احمد بدر اهلا وسهلا. علي سعيد، ياسر الملط، عبد الله حماد، نبيل اهلا وسهلا فيكم. خالد البيتي اهلا وسهلا فيك يا خالد. طبعا هي سلطه السيزر معموله بالبيت، هلا لسه ما خلصنا، لسه بدنا نضيف عليها الدجاج والخبز اللي حمصناه. طبعا يا جماعه سلطه السيزر هي دسمه، يعني اللي بده يعمل دايت بس ممكن تعتبر كمان اكل وجبه كامله لانه فيها دجاج. فيها دجاج. هلا بناخذ الدجاج احنا اللي هون اللي حمصناه، تحطيه هيك
طبعا هذا الدجاج انا اوريدي عندي مسلوق. تاخدي الخبز اللي انت عملتيه برضو نفس الشيء، هيك صار. بعدين بتاخدي شوية جبنة بارميزان مبشورة، بتزيني فيها الصحن. وبسكر اهلا وسهلا. وهيك صار عندي انمار سلطة سلطة بالعالم سلطة السيزر سلطة جاهزة. الانمار صار فيكم تعملوها بالبيت، ما في داعي تطلبوها من المطعم. لا انمار عم بيقول انه هو اكل باليونان اخر مرة، فهلا عجبته، ففيك تعملها لحالك هلا. محمد عبد الهادي اهلا وسهلا فيك ولمشاركتك اللي دائما بيكتب لنا وبيشاركنا وبيكون معنا، شكرا يا محمد. هلا عندي انا هون كمان اللي انا عملتها اللي هي انمار عاشور اهلا وسهلا فيك يا انمار. هلا عم بتقول ممكن تعملي لنا المشروم المحشي شي يوم لو سمحتي. ممكن ان شاء الله. لازم تجيبي المشروم الكبير اللي هو اللي بيقولوا له مشروم البورتوبيلو، المشروم الكبير اللي بيقولوا له البورتوبيلو، بتقوريه من النص من جوا، فيكي تحشيه زي ما انا حشيته سبانخ مع جبنه، فيكي تحشيه لحمه مفرومه وبعدين بتدخليه الفرن. شي مرة بنعمل هالاكلة ان شاء الله يا هلا. سيف الطاهر اهلا وسهلا فيك يا سيف. صفاء اهلا وسهلا. هفيدة اهلا وسهلا فيكي. كيفية تحميص الخبز؟ الخبز توست فيك تقطعيه مكعبات، دهنته شوية زيت وفوتيه على الفرن وبيطلع بهذا الشكل. هذا طريقة تحميص الخبز اللي عم بيسأل. طبعا هذا خبز توست صحيح شيف؟ خبز توست عادي. بس التوست في عندك توست انواع، في توست الرقيق وفي التوست التخين السميك. جيبي التوست السميك مشان تطلع عشان ما بالشكل هذا، يقرمت اذا كان رقيق، مشان يطلع شكلها هيك كبير مثل الكروتونز اللي انت عم تشتريه، هيك تقريبا حجمه. اذا بتجيبي التوست الرفيع بتكون قطعها كثير رفيعه. ملاك حسن حضري حالك لانه حسن وعم بيقول لك انه حضري حالك كمان تروحوا لانه انتم معزومين، لكن اهلا وسهلا. بده اياك تعمليها لاننا معزومين على غير عزيمه. عم بيقول لك حضري حالك على ضل صفحتنا لانه عم تتابعنا، فانت وان شاء الله يا رب هيك تتهنوا انت وملاك. بنفس الوقت يا ملاك جهزي له الاكله لحسن، خليه يذوقها كثير طيبه، فيك تعملي له اياها بعدين. انمار اهلا وسهلا. اهلا وسهلا بعطف ابو حمدان ابو رفاع الشويات. ايمان رمزي اهلا فيكي وبكل اهل مصر يا ايمان. خالد البيدي اهلا وسهلا فيك. ياسر ملط تحياتنا لك يا ياسر. حسين من تركيا عم يتابعنا اهلا وسهلا فيك يا حسين. بدنا نقدم هلا طبق لكان اللي عم يتابعونا حنقدم لهم اياه، طبعا رح نحكي لهم بالتفصيل كيف طبعا اليوم كانت حلقتنا سهله وسريعه. طبعا خلينا نفرجيهم الكانيلوني قبل وبعد للي ولا خلص نفرجيهم اياها هيك بعد ما صار؟ هيك بعد ما طبخ. انا ورجيتكم اياه وانا عم بحشيه كيف بيكون شكله، كان هيك طبعا بهالشكل هاي، بس انا حطيتها. طبعا انتم لما بتحشوا تحطوا عليه جبنه البارميزان، تحطوا عليه جبنه الموزاريلا الطازه، بيكون هيك منظره، وبعدين بتدخلوه الفرن. بس انا ما حدخله الفرن هلا، حدخله قبل الفطور للافطار. طيب يوسف اهلا وسهلا يوسف. احمد تنافي زيشان. محمد سعد الدين اهلا وسهلا. هاجر اهلا وسهلا. خالد ناطيك اهلا وسهلا فيك. اهلا وسهلا بك اللي انضموا لنا بوجبه اليوم اللي هي كانيلوني السبانخ مع جبنه الريكوتا. طبعا عملنا سيزر سلاد وعملنا شوربه البطاطا مع الكرات وعصير الديتوكس درينك. طبعا هذا بينظف الجسم، اذا في جسمك فيها سموم بنظف لك اياها، تاخذيها على الريق وبيعطيك انه دافع تشرب مي منكهه. اللي ما بيحب كثير يشرب مي دائما، انه لما بتحط لنا نكهه بتصير واحد دائما بيشرب مي. بتشربي كثير. طبعا هي الاكله اللي هي كانيلوني وفي عندنا سلطه سيزر سلاد، وعندنا شوربه البطاطا مع الكرات.
ان شاء الله يا ريت تكون الاكله عجبتكم اليوم. طبعا الاكله كثير طيبه، هي من المطبخ الايطالي. شكرا كثير لكل اللي انضموا لنا، شكرا كثير للي شاركنا بحلقه اليوم، واللي كان عم يبعث لنا استفسارات واسئله، واللي كان عم يسلم علينا ويقول لنا اهلا ويعني ويرحب فينا ونحن بنرحب فيه كمان. بعتذر من اللي ما قدرت اقرا اسمه او لسبب ما شفت الكومنت تبعه. بنشكر الشيف تمام اللي رافقنا كل ايام رمضان بالاكلات الطيبه اللي عملتنا اياها، واهلا وسهلا فيكم. هلا بكره ايش حلقتنا هلا؟ بكره عندنا حلويات. بكره حنعمل القطايف، حنعمل قطايف بيتيه، وشو حنعمل جنبها؟ حنعمل جنبها الكعك اللي انا حكيت لكم عنه، كعك بلادنا اللي هو الكعك اللي بيكون كبير معمول بطحين، بس احنا حنعمله بطحين اسمر، طريقه صحيه مشان اذا الولد بحب ياكل من غير سكر. يعني كثير هي الكعكه هذه، يعني كعكه واحده بتاخذيها مع كوبايه كوفي، او يعني بتغني عن الحلو اذا انت جا على بالك تاكل حلو برمضان. فبكره حنعملها وحتنبسطوا فيها، واذا جربتوها كثير تحبوها. حيكون فيها سمسم، حيكون فيها حبه البركه. تابعونا، لا تقولي لهم خليها مفاجاه، تابعونا بكره بحلقه بكره، حلقه بحب الحلويات. بكره مخصصينها بس للحلويات، رح نعمل لكم يا مالي جهزوا الاغراض. لا اوكي مثل ما بدك. لا خلص، هي كل الاغراض اكيد موجوده عندكم بالمطبخ العربي، اكيد لازم تكون موجوده. سمسم، حبه البركه اكيد موجوده، بهار طحين اسمر، طحين اسمر اكيد موجود. طبعا التمر لازم يكون موجود عندكم. عجوه التمر، العجوه يا تمر. لا العجوه هي العجوه اللي بيكون لونها اسود، الحبه السوداء. بس التمر بدكم تجيبوا التمر الخلاص اللي بيكون لونه، اللي بيكون كثير طري، كثير طري. طبعا تشيلوا بذره وتعجنوه بايديكم، تحطوا عليه شويه زبده وتعجنوه بايديكم، بعدين تعملوه كور صغيره على قد القالب اللي انتم بدكم تعملوه. اذا ما بدكم تعملوا هذا الشيء، فيكم تجيبوا عجينه التمر اللي بتكون مطحونه جاهزه، بس بتحطوا عليها شويه زبده وتعجنوها تكون طريه كمان. اكزاكتلي، هي بتكون طريه، بس بتحطوا عليها شويه زبده شويه قرفه، بتعجنوها بايديكم، بعدين بتعملوها كور صغيره على قد القالب الموجود عندكم. فاستنونا بكره ان شاء الله. اي وقت هبه؟ بكره على الساعة، اتفقنا امتى؟ على الساعة 3 وحبيتي خلاص هلا حنعمل من هلا للساعة لاخر رمضان باذن الله على الساعة 3. على الساعة 3 رح تكون الحلقة كل يوم للساعة، من الساعة 3 هي الحلقة رح تبلش معنا لاخر رمضان. اهلا وسهلا فيكم، تابعونا كل يوم مع الشيف تمام لاخر رمضان الساعة 3 بتوقيت دبي. اهلا وسهلا فيكم، يسعد مساكم.